السلام عليكم خوتي les DZ youtubeurs، معكم خوكم Algérien زندا كالعادة. La vidéo هذه ان شاء الله نديروها كرد على عمرو اديب، كرد على الحصة اللي دارها اليوم. نقول له انت من غير ما راك تحس مازالك تزيد تشعل في النار، لانه في الحصة تاع اليوم الناس اللي ما شافوهاش نعاود نقول لهم واش قال. قال ماشي هو اللي قال، عيط له واحد وقال زعما هو قال انه انا قادر، كنت قادر اقول كده على المباشر ما تسيبوش اي جزائري. والسيد اللي كان قدامه قول له يا عمي ريح في سروالك، لانه لكل فرعون موسى. هو بيقول ان مصر وراها رجاله ولا مش عارف، الجزائر وراها ايه، ستات. تشوف هنا دايرين الخمار، ما عنديش الحنة في ايدي، ما فيش حنة. وش عم بالك؟ روح اسال اي مصري في انجلترا، انا نتكلم على انجلترا، اذا مش الجزائريين اللي شغالوه، الجزائريين اللي لقاو له بيت فين يسكن، اذا مش الجزائريين اللي لقاو له بيت فين يسكن، الجزائريين اول بيت اتفتح له. انت مريض انت، وش بيك؟ عاودوا لي لعقلك. وهذا الشيء اللي راهو يصرى كاع، انت هو السبه الاولى، انت هو السبه الاولى، انت يا عمرو اديب، يا شيبات النار، يا منافق، انت راك قطعت بين زوج دول، كوبيت بيناتهم، خلاص ما في حاجة، ما بقى والو. انت درت، ناس واحد اخرين راهي تخلص. هذه هي. وحنا ضد ال vandalisme وضد التخريب وكلش. مصح الشعب الجزائري هذا باش عنده يعبر، دوكا التعبير تاعو هو التخريب. روح حبسو انت، كيما انت شعلتهم دوكا روح حبسهم، روح اذا تقدر تحبسهم روح حبسهم. انتوما فالحين غير في الهضرة. حنا عندنا في الجزائر واحد كي يكون يهضر بزاف تقول واش انت مصري هكا، وحق ربي هكا يديروا. كي يكون واحد يهضر تقول مصري. فيكم الهضرة بزاف، تهضروا بلا لا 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 لا، لسانكم فيه 7 مترات يا الزح. تقول له في نفوسكم، وكما قلت انت لموا الدور، ضربتوا لنا البيس، ضربتوا les joueurs، قتلتوا الناس هادو كاع نكرتوهم. مع الاول البيس قلتوا عيال صغار، OK. لما النشيد الوطني الجزائري كان في استاد القاهرة كان يذاع، بديتوا تصفروا تما تاني كعيال صغار. معليش، الجزائر دوكا راح تبعث للسودان غير العيال الصغار. هذه هي، نتوما عيالكم لعبوا الدور تاعهم، دوكا جاي الدور العيال تاعنا. هذه هي، ولا غير ليكم نتوما الضحك غير من جهتكم. عيالكم زهاو دوك عيالنا يزهاو. هذه هي، يروحوا لكم على شكون راهو جايكم. في الجزائر كاين 48 ولاية، في كل ولاية كاين واحد العباد عمرهم ما شافوا العاصمة، ما يعرفوش كاع العاصمة، ما يعرفوش لا ال dish، ما يعرفوش ال parabole، ما يعرفوا والو. راك فاهم؟ تما هذايا كي راح تدير له billet للسودان باطل، واش راك راح تسنى منه؟ راح يجيب لك الحضارة للسودان، والله العظيم راح يجيب التخريب. دوكا راح نتوما حبيتوها راح توصلوا لها، وهذا ما كان. والسلام عليكم. السلام عليكم خوتي les DZ youtubeurs. هاد la vidéo هادي خفيف ظريف نديرها، نهني الفريق الوطني على الفوز تاعو، والحمد لله يا ربي على الفوز اللي فزناه. ودوكا يا المصاروه هضروا واش حبيتوا، قولوا واش تحبوا، ديروا واش تحبوا، حنا فزنا وان شاء الله حنا اللي نروحوا la coupe du monde. لا اله الا الله محمد رسول الله. يا عمرو اديب، يا عميرة اديبه، طيري يا هبطي، كولي الحشيش، كولي السيمه، كل حسبي الله ونعم الوكيل منك يا عمرو اديب، يلي كنت عايز تفرق بين شعبين. بصح الحمد لله ربي ثبت يا اخي. كنتوا تقولوا انتوا ها فزنا، الحمد لله. السلام عليكم، تحية خالصة الى كل خوتي الجزائريين اينما كانوا حيثما وجدوا. نقول لكم لا اله الا الله محمد رسول الله. خوتي نخليكم معاها، السلام عليكم.